la question هذه، راك رايح تلعب contre ton ancienne équipe، واش رايك؟ bon c'est vrai، نلعب contre l'équipe اللي تربيت فيها، وين فوت بزاف بزاف سنين تما، عرفت الرجال كيما يقولوا، خاوتي كبرت معاهم وهذه. mais bon donc شغل هذا المكتب، انت joueur على بالك بلي راك اليوم راك هنا، غدوه راك لهيه. اليوم راني ندافع على انا شبيبة القبائل. اليوم هذه المقابلة تكون خاصة ليا، mais راح كيما نقولوا راح ندير ال possible تاعي باش نكون bien، وان شاء الله نديرو علينا كاع باش نحققوا les 3 ان شاء الله. justement est-ce que عندك اتصالات مع جماعة، كنت تهضروا شوية على المباراة هذه؟ وين بالك نحبوا فيكم ولا كيف؟ ما كيما نقول لك، عندي اتصالات مع الزملاء تاعي ولا مع les entraîneurs، mais كل واحد كيما قلت لك كل واحد وخدمته. دوك انا نخدم في الشباب القبائل، لازم ندافع كيما نقولوا بكل واش عندي وهذه باش نخلي نتواصل. انا قلت انا خدام في هذا الفريق، و c'est vrai قلت لك juste ما ننساش الخير تاع الفريق تاعي السابق نادي بارادو، mais راني نديفوندي الالوان تاع شباب القبائل. ان شاء الله ندير اللي عليا ان شاء الله باش نكون عند حسن الانصار تاعنا. Justement, les informations que tu as eues concernant avec le changement d'entraîneur, est-ce que c'est est-ce qu'on a بدلوا هذا اللي l'entraîneur؟ على بالي بلي جاب entraîneur جديد وشغل، ما على باليش انا الخدمة كيفاش معاه غادي، mais على حساب الزملاء تاعي اللي نتصل بهم غادي، قال لي بلي المدرب يخدم مليح وعنده كيما نقولوا ثقافة العمل. يا خويا نتمناو لهم التوفيق، وحنا نتمناو لهم وحنا التوفيق ان شاء الله. فريق البارادو دار نتائج ايجابية في les وراح الفوز تاعك مع مفاق يلعب بدون ضغط. انت تعرف هذا الفريق، نظن غير المباراة نهار ثلاثة الضغط يكون plus على الشبيبة ماشي على non، مش حيكون الضغط على الشبيبه. علاش؟ même في بارادو شغل معروفة بلي يلعبوا بالون مليح وهذه، mais même فريق شباب القبائل، فريق شباب العام، رانا نلعبوا مليح، رانا نطبقوا في كره جميله. كما نقول راح تكون مقابله شيقه، راح تكون مقابله في القمه، وان شاء الله الاحسن يفوز ان شاء الله. نكونوا bien concentrés ان شاء الله، المقابلة هذه هو اللي راح يربح المقابله. خليك، وش هي مفتاح المباراة كما انت تعرف الفريق هذايا، وش هي النقطة اللي يقدر الشبيبة تستفاد منها في الفريق؟ bon بالك مفتاح المباراة شنو؟ كما قلت لك نادي بارادو على بالنا بلي يعرفوا يلعبوا، يستحوذ على الكرة. المفتاح تاع المباراة لازم حنا اللي نديروا اللعب، حنا اللي نغارديو البالون، حنا اللي نديرو les occasions، ما نخليهمش يلعبوا، وكما نقولوا نديروا لهم pressing في ال camp تاعهم ان شاء الله. كما نقولوا même التعليمات تاع المدرب هو اللي راح يمدهم، ان شاء الله نطبقوهم باش نكونوا prêts ان شاء الله للمقابله. بلقاسم محند سعيد، سير تيزي وزو.